ياها المثلك الما يبكي يرتاح. البواجي تلوق للفاقد عشيجه، تكسر ظهرك المصاحبك وين، ايش يرد عليك المفارق صديجه. جروح اخوانك تعوضها باخوان، بس جروح صحبانك غميجه. اذا رايد تعرف الفاقد شلون، سولف عالربع وافطن الريجه. يردون يولا فهمونه، وش بدر من عدنا وجفونه، هلبة سويعة لو يجونه. ما ينجرع وقتك يا الغروب، تسلم الشمس وتحن القلوب. متعوب ميت لعلى متعوب، فوق العيون عيوني الراد، كون اربعة اللي يبكن على الاولاد. قضوا كلهم وتدرون ايش بقى عندي، بس انا ودمعتي وضيمنا وخد راح صويح بتشان عزم ولدي. اخ التراب ايش قاعد يضوق، ويلاه طم حلوين الحلوق، قلبي تسرد موش مشقوق، وموت الغفل يراد لطلوق. الوالدة تدرون خبر فراق ابنها شلون تقول؟ تقول جمرة بهو وشلبت بيه، جمرة بهو وشلبت بيه، وحرحار تيدي مو شليه، انا الترس راس الخطية.